شركة المهندس منسي للصناعات الهندسية والتغليف الحديث بتقدم مشروع تعبئة مكرونة. مشروع مكون من مكانتين: ماكينة لحام أكياس بدواسة، وماكينة تعبئة حبوب نص أوتوماتيك. نيجي لماكينة تعبئة الحبوب نص أوتوماتيك. ماكينة عندي مكونة بالكامل من الستانلس ستيل عالي الجودة لمنع تفاعل المنتج مع المادة. ماكينة عندي بتشتغل على كهرباء البيت العادية 220. عندي الزرار ده زرار اون اوف اللي بيقوم بتشغيل المكنة، وعندي الشاشة بتاعة التحكم بتاعة المكنة. عندي أول عداد ده بتاع الوزن اللي أنا بظبط عليه المكنة، بظبطه على حسب الوزن اللي أنا عايزه. وعندي تاني عداد بتاع الوزن الفعلي اللي وصلت له المكنة. تالت عداد ده بتاع عدد المرات اللي أنا قمت بالتعبئة على المكنة. عندي زرار بلس وماينس اللي بزود منهم الوزن أو أقلله. وعندي الزرار ده اللي بيقوم بتصفير العدادات بتاعتي return to zero زي ما احنا شايفين تم تصفير العداد. وعندي المكنة بتشتغل على 3 سرعات: فاست وميديوم وسلو. انا ظابطها على ابطأ حاجة سلو. وعندي زرار ستوب، الزرار ده اللي بيقوم بتفريغ الغرفة بتاعت المكنة بتاعتي. وعندي زرار ستارت. الماكينة مزودة عندي بدواسة قدم للتشغيل. واقوم بالتجربة على المكنة، ادوس زرار ستارت. العداد عندي هيفضل يعلى لحد ما اوصل للوزن اللي انا طالبه من المكنة زي ما احنا شايفين. وادوس على دواسة القدم واوقف المكنة من خلال زرار ستوب. نيجي لمكنة لحام الأكياس بدواسة القدم. الماكينة بتشتغل عندي على كهرباء البيت العادية 220. عندي أول زرار في المكنة زرار أون وأوف اللي بيقوم بتشغيل المكنة. وعندي الفيوز ده بيقوم بحماية أجزاء المكنة الداخلية من ارتفاع التيار الكهربي. بعد كده عندي التايمر اللي بظبط منه الحرارة بتاعة المكنة، ودي بظبطها على حسب خامة المنتج اللي أنا شغال عليه. وعندي اللمبة بتاعة البيان بتاعة تشغيل المكنة، واللمبة بتاعة البيان بتاعة الحرارة اللي بتبين لي إذا كانت السخانات اشتغلت أو لأ. وعندي المسطرة بتاعة المكنة بعرض 60 سنتي، إن أنا ممكن ألحم كيس بعرض 60 سنتي أو ألحم كذا كيس مع بعض. وعندي دواسة القدم بتاعة المكنة، وأجرب الكيس اللي أنا قمت بتعبئة المكرونة جواه وأحطه على المسطرة. وأدوس على دواسة القدم، وألاحظ لما أدوس على دواسة القدم ضمة البيان بتاعة السخانات هتنور. وعندي اللحام بتاع المكنة نختبره، لحام قوي وعالي الجودة. مشروع تعبئة مكرونة مقدم لكم من شركة المهندس منسي للصناعات الهندسية والتغليف الحديث. شرح أدم محمد تحت إدارة وإشراف مهندس حسن مدير فرع مدينة نصر.